يعني 50 دولار، ماشي مثلا عارف. السلام عليكم. السلام ورحمة الله أستاذ. كلمة. مرحبا بكم كل وقت. ان شاء الله. Centre-ville. Centre-ville بوردو. وري لهم للناس كيفاش يوصلوا عندك. كيفاش يجوا؟ اه، ترامواي. الحاجة المليحه c'est que كاين tramway. Deuxième arrêt اللي كيما البلديه. كيما l'APC تاع بوردو، يزيد 100 متر راه عندنا في restaurant تاعنا. هاي. واسمه النمامشه. Très bien. النمامشه. Très bien. Spécialité بوزلو في الصيف، في الشتاء. في الشتاء. في الشتاء. ودوكا كيما دوكا في كيما الشهر دوكا هذا. Les grillades، les cheese. رانا في اوت. في اوت عندنا les cheese، les grillades، les gratins. هاد الحوايج. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب. سردين صباح. هاي. سردين، العشية dorade، عندك dorade مشوي. Grillade. مربوحه ان شاء الله، مربوحه ان شاء الله يا رب. وراك مرحبا بكم كل يوم، je suis gérant، je fais tout. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. كلش كلش. ربي يبارك. انا gérant، ça veut pas dire معلم ولا. نوريو لهم واش كاين داخل. تفضل تفضل، هذه c'est la salle. C'est une salle familiale. Familiale، bien sûr. كاين تاع اربعة كراسة وكاين تاع خمسه. تاع خمسه، نقدروا même نديروا assemblée تاع 12 personnes. ناسومبلو les tables، تولي عندنا 12. 12 حتى 15 personnes في table واحده. و climatisée. Voilà. عندنا هنا la salle، la deuxième salle، c'est هذا. Donc la première salle هذه، la deuxième salle. هذه la salle c'est pour تحب تاكل واقف، تكوموندي، عندك les deux sanitaires. Oui، femmes et hommes. هكذا les deux entrées ثاني. Oui. هنا تعطيك دير cuisinier. Très bien، très bien. هذا هو ال chef. Très bien، ما شاء الله، ما شاء الله. شاف سعيد. شاف مربوحه ان شاء الله خويا العزيز، ربي يبارك. صافي، انت اللي رايح ترافق la clientèle ان شاء الله. تتهلا فيهم. واش تقول لهم اليوم يسمعوا فيك، اليوم يشوفوا فيك؟ مرحبا بكم عندنا. راح تزهيهم لما يجوا لهنايا كل مرة حاجه، واش يطلبوا؟ باذن الله. ان شاء الله، باذن الرحمن الرحيم، ان شاء الله، ان شاء الله. اسلام، قلنا اسلام، نوريو لهم برا هكا باش يشوفوا واش كاين. هاوليك، هيا حمزه. هاو حمزة لهنايا. حمزة. كيف كيف. Décorateur حمزه. ما شاء الله. صافي، الديكور هذا ديالك حمزه؟ حمزه c'est bien. اكو رايحين تحلوا ان شاء الله. ان شاء الله الافتتاح اليوم مع 8، ان شاء الله ربي يوفقهم. باذن الرحمن. امين يا رب، ان شاء الله يجعلها مربوحه ان شاء الله. صدقة مربوحه عليهم، ميزان الحسنات ان شاء الله، وربي يوفق ان شاء الله. يا رب. نشوفوا من هنايا، معليش نصوروا هكايا. شوفوا الديكور. ان شاء الله. ما شاء الله، راهي en plein centre-ville تاع برج الكيفان. كيف انا ما عليه على خوتها. والحاجة اللي ما حاب يقول ما تلفلو ما والو، هاو عنده l'arrêt تاع الترامواي، هاو ليك centre-ville هذايا ياك؟ اه. هذا اللي يجي في الترامواي. هذا.